صغيرة وحروفها قليلة، لكنها تحتوي على أكبر معاني الحب والعطاء والحنان والتضحية، وهي أنهار لا تنضب ولا تجف ولا تتعب، متدفقة دائما بالكثير من العطف الذي لا ينتهي، وهي صاد الحنون الذي تلقي عليه رأسك وتشكو إليها همومك ومتاعبك. أمي كلمة لا تشبه الكلمات، كلمة تركع تحتها كل المسميات. أمي ذلك العالم الذي لا ينتهي من العطاء، وذلك العشق المهدى من السماء. أمي أنت هنا متربعة على عرش قلبي، وتتزين بوجودك الحياة. أي معجزة أنت نزلت على الأرض فلم أستطع إلا أن أؤمن بها. أي نور أنت أضاء طريق المعتم، أي ميناء أجد به سلامي وأماني، وأي حضن ألقى به دفئي ومنامي، وأرسم من خلالها أجمل أحلامي. ومع براعم الأفكار الراقية، شكرا ماما، بإشراف المعلمة ميس الحمزة. شكرا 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 يا أمي، شكرا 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 يا حبيبتي. شكرا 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 يا أمي، شكرا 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 يا حبيبتي، شكرا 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 يا أمي.